بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الاعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي اخرج المرعى فجعله غثاء احوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. إنه يعلم الجهر، وما يخفى، ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الاشقى الذي يصلى نَارًا الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيى قد أفلح من تزكى وذكر رسمه ربه فصلى بل تؤثرون الحياه الدنيا والاخره خير وابقى ان هذا لفص صحف الاولى صحف ابراهيم وموسى